صراحة تفاجأت، يعني فنانين حسيتهم فنانين واشترهم موزيكي، معناها موزيك جاية، معناها حتى في الجملة كي يسمعوها يتجاوبوا معاك. وحتى تو كان يحكي معايا زميل قال لي راهو النوتات اللي تعمل فيهم كل معناها مقامات، تلعب المقامات. فانا سعيدة جدا وفرحت لعندي لا trac لا حتى شيء، وحسيت روحي فما هكا تناغم انا وياهم وفما روح. انا ما نعيش، انا راك راني نتحرك في ال scène، راني شيخه عامله جو، وفما حب وفما مشاعر حلوة ياسر. يعطيهم الصحه، شكرا على الحضور وعلى التنظيم، وان شاء الله يا ربي تكون الفترات القادمة معناها نزيد نعملوا حفلات اخرين وان شاء الله. الحياة FM، الإذاعة الأولى للصحة في تونس. الحياة FM.